السلام عليكم، مرحبا بكم البنات في وصفات ام الاولاد. اليوم جبت لكم الكعيكعات. نبداو على بركة الله، بسم الله. هنا عندي 3 عبار تاع فرينة، تعبروا باش ما تحبوا بالغرفية ولا باش ما تحبوا. هاد الوصفة اللي راني نعطيها لكم هادو تنجموا تعملوا بهم كعيكعات وفي نفس الوقت تعملوا بهم العرايش وتعملوا بهم كعبو غزال ولا تشارك، تقولوا له تشارك، العاصميين يقولوا له تشارك، احنا التلمسانيين نقولوا له كعبو غزال. عندي قرصة ملح، نعملو قرصة ملح معلقة لافاني، معلقة كبيرة تاع لافاني. هاد العبار تاع العجينة هذا يخرج لكم 70 حبة. وهنا نعمل سمن كنت ذوبته وبارد. البنات السمن يكون عندكم شوية بارد، ما يكونش عندكم سخون باش العجينة تاعكم ما تفزدلكمش. تسمسلوا هذيك العجينة تاعكم، دخلوا هذاك السمن فيها مليح مليح. علاش قلت لكم السمن يكون بارد؟ خاطش كي نقعدوا هكذا نبسوا في العجينة ما تكورش معانا العجينة، تتبسس. بصح اذا كان عندكم السمن تاعكم سخون العجينة تكور معاكم، وكي تجيو تعكروها تبقى لكم حبيبات حبيبات في العجينة. شوفوا كي راها تبسس معايا. ندخل مليح مليح هذاك السمن في الفرينة. تما البنات عدو تعملوا 3 تاع الوصفات في نفس الوصفة، تعدو تعملوهم 3، تعملوا العرايش وتعملوا الكعيكعات وتعملوا تشارك كعبو غزال بهاد العجينة اللي راني نعطيها لكم. هنا عندي ماء وما زهر، خلطت الماء وما زهر ونقعد نعمل ونعكر ونشوف. تعملوا الماء وتعكروا، تلموا العجينة وتشوفوا. ومن الاحسن البنات هاد العجينة من الاحسن تخدموها كي اليوم تبات وغدوه تخدموا بها، كيفها كي la farce، كيفها كي الحشوه. يليق تنخدم في الليل والصباح عادة تخدموا بها باش تريح، يليق لها تريح بها ب la farce. شوفوا البنات راني نزيد لها شحال ماني نعمل لها هي راه تزيد تيبس. تسمى لا تعملوا تشوفوا حتى العجينة تبقى معاكم شوية طرية، ماشي طرية بزاف، حتى شوية. هادشي هي عاود كي تنطحى في الريجيدان تعاود تجمد، تعاود تقبط راسها. شوفوا شكش ريها حلوة معايا. هنا نعملها في شكاره ونحيدها تريح. قلت لكم البنات الاحسن تبات، ولي ما عندهاش الوقت او ما تعملها ساعة ولا تريح، يلي لها تريح باش تساعدكم في الخدمة. نيوها فريجيدان تريح. هنا جيت نحضر معكم الحشوه. نعملو 3 عبارات او كنت طحنتو قليتو طحنتو من قبل. الاو البنات الاحسن تعملوه بلا قشور، تعملوا داك الابيض باش يجيكم كيما اللوز، وما تحمروهش بزاف، طحيوه هي يطيب شوية ونحيوه باش الحشوه تاعكم تجي كيما اللوز، تحسبوا راك عاملين اللوز. وهنا عندي عبار تاع السكر شغرفيه ماشي معمره بزاف، ما عمرتهاش بزاف، ريها ناقصه باش ما يجيكمش حاو تحلو بزاف. تخلطوه مليح مليح الاو، تخلطوه مليح مليح مع داك السكر. وهنا نزيدو معلقه تاع la vanille كبيرة، ونزيد له مستحلب الليمون. اللي ما عندهاش مستحلب الليمون تعمل râpé الليمون. ونزيد له معلقه تاع اللوز حلو، l'extrait تاع اللوز الحلو. وهنا نعملو شوية تاع قرفه، غير شوية، غير راس معلقه تاع قرفه غبرة، ما تكتروش البنات القرفه. نخلطو مليح مليح المكونات. هنا كي خلطتها مليح مليح زدت لها العجينة تاعنا، زدت لها معلقه تاع سمن، وراني نعاود ندخلها في هذيك الحشوه تاعنا. هاد السمن باش تعطي الحشوه تاعكم طراوه، الحشوه تاعكم تقعد طرية ما تيبش معاكم. وهنا عندي عاود مازهر، الماء والمازهر، وراني نعكر بها العجينة الحشوه تاعي. البنات الحشوه عكروا غير بشوية بشوية، ما يشمتكمش المازهر. الا جرات معاكم الحشوه ما تقدوش تشكلوها، الا الحشوه تكون ابطا راسها. الحشوه خص تكون ابطا راسها، ما تكونش جارية. هنا وزدت العجينة تاعي، هنا عملتها لا حبيتهم كبار، العجينة تعملوها حل 25 غرام، والحشوه تاني تعملوها حل 25 غرام، حل 20 غرام الحشوه. واذا حبيتوهم كيما اللي عملتهم انا عملت الحشوه وزنتها 18 غرام، والعجينه عملتها 20 غرام. ما جاوش صغيورين، جاو شابين، جاو الحبات شابين. هنا تحلوا العجينة، تحلوها مليح مليح، تحلوها غاية رقيقه، وتعملوها على شكل هكذا مستطيل. نحطو هذيك الحشوه تاعنا، انا كنت كورتها من قبل ووجدتها، راكم تشوفوا راني موجده كلشي. ونروليها الاطراف تاع العجينة على الحشوه، نروليهم، نرولي مليح مليح، نحلها مليح مليح، ونحل الطرف الاول تاع العجينة نحلو ونطحيه لانت الزاوج، نطحيه تما نبلع به. اني عملت لكم هنا الضو باش تشوفوا هايا، تحلو وتطحيو لانت الزاوج، تبلعوه للداخل، تبلعوا العجينة باش ما تخرج لكمش الحشوه تاعكم، تبلعوها. وهنا تسقدوا بيديكم الحبة باش تجيكم الحبة مفورميه. اللي عندها les moules تاع les babas تعمل في قلبهم، واللي ما عندهاش ال moule عينيها هي ميزانها. انا خدمتهم بلا moule، ما عملتهمش بال moule، بيديا شكلتهم، ماشي كامل عندهم ال moule. نعاود نزيد نشارك معاكم حبه واحدة اخرى. تحلوا العجينة، تحلوها، تعملوها على شكل مستطيل، غير بيديكم تسقدوها على شكل مستطيل. تشوفوني نعملها على شكل مستطيل. نحط الحشوه تاعي وندور عليها اطراف تاع العجينة. تبلعوا مليح مليح باش ما تخرج لكمش الحشوه في الطياب. هنا تحلوها، راكم تشوفوا الجهة اللي نبلع بها مانيش نزير عليها. نعاود نحلها ونطحي الطرف الثاني، نطحيه تما، الجهة الاخرى نطحيها هنا ونبلع عليها، وبيديا نعاود نشكل الحبة باش هذيك الدائرة تجيني نيشان. شوفوا بيديا عاود راني نسقد الحبة. نشوفوا ما شاء الله الحبة هي جا. شوفوا نكملتهم معاكم، تكملوهم كامل. عاد تسخنوا الكوشة من الفوق ومن التحت وتطحيوهم يطيبوا وما تخليهمش يحمروا بزاف. هنا جيت نحضر معاكم الكلاصاج. عندي هنا نص عبار مازهر، نص كاس مازهر. هنا العبار اللي تعبروا به تكملوا به البنات. اذا عملتوا كاس تاع لاتاي كملوا به، واذا عملتوا فنجان تاع القهوة تاني العبار اللي تعبروا به الاول كملوا به. انا عطيت لكم هنا العبار اللي يخرج لكم 70 حبه تاع كعكات، كي ال glaçage كي الحشوه كي العجينة. هادي يعمل لكم 70 حبه. هنا عندي نص كاس زيت. وهاد ال glaçage البنات يقعد لكم طري مده طويلة ما يبش معاكم. جربوا هاد ال glaçage البنات وعينيكم مغمضين، والله ما يبس، شحال ما يقعد طري. وهنا عندي عاود عبار تاع حليب، سمانا نفس المقدار تاع اللي نعبر به الاول هو نفسه نخدم به حتى نكمل. عبار حليب، عبار زيت، وعبار مازهر. خلطهم مليح مليح ونعمل sucre glace تاعي. تعملوا sucre glace. اللي حبت تزيد colorant دبر راسها، اللي حبت تعملهم rose ولا دبر. انا عملتهم بويض، نتوما دبروا ريسانكم كيما تحبوا تعملوه. واللي حبت تزيد تعملوا ناصح glaçage بيض ناصح، تزيد فيه colorant بيض، وهي الاحسن toujours glaçage البنات تعملوا colorant بيض، عادة تعملوا les couleurs باش يجيوكم شابين les couleurs. نتعملوا sucre glace. هاد العبار رفد لي قريب شكاره تاع sucre glace، شكاره بقات لي منها غير شوية. البنات وجدت معايا glaçage. هنا شوفوا الكعكه تاوعي عمادو. نطحيوهم البنات، نقبطوهم في الاطراف، نطحيوهم ونعملوهم يقطروا في الصينية. والبنات هذاك ال glaçage اللي يطيح لنا الاحسن تعملوا صينية، هذاك ال glaçage اللي يطيح لكم الصينية بيه تعاود تكلاصيو. كنت حضرت معاكم هاد الوريضات في الفيديو اللي قبل، راني حطيته في القناة، حضرتهم معاكم، خليتهم يبسوا، حضرتهم قبل ليلة من قبل وخليتهم بايتين معايا يبسوا. تعملوا هاد الوريضات في الوسط. البنات التزيين اختياري، كل خطره نقولها لكم، انا ما نفرض حتى على وحده، كل وحده كيش تزين. هنا خليتهم يباتوا معايا يبسوا. وكي رحنا في موسم الصيف، glaçage بالخف يبس، ما يليقش يبات، كلش بالخف يعاود يدير. ان شاء الله البنات تجربوهم وتخليو لي التعليقات تاعكم والراي تاعكم في les commentaires، وتدعمونا باللايكات وتعاونونا البنات باش الفيديو يطلع لنا ويوصل اكبر عدد، ونكمل معاكم مشواري. يعطيكم الصحة البنات.